بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الزملاء الأحباء أبناء الأطباء، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ اليوم إن شاء الله الحلقة الثانية في محاضرات المضادات الحيوية في مجال الطب البيطري، استخدامات الأدوية البيطرية المضادات الحيوية في مجال الطب البيطري، خاصة الرومينانت والإكواينز، وأيضا إن شاء الله الكلام يتطرق أيضا للبيت أنيمالز اللي هي الدوج والكات. Guide for uses of antibiotics in ruminant equines. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على محاضرة مهمة جدا وهي محاضرة داخلة في موضوع مجموعة البيتا لاكتام جروب. المضادات الحيوية عندنا 9 مجموعات من المضادات الحيوية، هنتكلم عنهم دلوقتي كأسماء، وبعد كده إن شاء الله هنتكلم عنهم بالتفصيل محاضرة بعد كده. لكن محاضرة النهاردة زي ما قلت في الإعلان عن المحاضرة إن 80% من الأطباء البيطريين بيكتبوا في الروشتة بتاعة العلاج مضاد حيوي، ولو جينا نقرأ المضاد الحيوي اللي الدكاترة كاتبينه أو اللي احنا بنستخدمه في علاج الأمراض، نجد ان 50% من روشتات المضادات الحيوية داخلة في مجموعة النهاردة اللي هي مجموعة البيتا لاكتام جروب، وال50% التانية بقى المجموعات ال8 مجموعات الأخرى. فده بيبين أهمية هذه مجموعة المضادات الحيوية اللي هي البيتا لاكتام جروب. زي ما احنا شايفين كده المربع الأحمر ده اسمها البيتا لاكتام. ده هيبقى شغلنا كله النهاردة. كل المجموعة فيها البيتا لاكتام رينج. البيتا لاكتام رينج دي أو حلقة البيتا لاكتام هي دي اللي بتنتمي للمجموعة كلها، بداية من البنسلين وانتهاء بمجموعة السيفالوسبرين. المحاضرة اللي فاتت بذكر حضراتكم لغاية ما إن شاء الله كده الدكاترة الزملاء يدخلوا معانا، كانت محاضرة مهمة جدا، كانت مقدمة عن المضادات الحيوية، وفيها جاوبنا على الأسئلة الآتية: هل هناك عدوى تستجيب، عدوى بكتيرية فعلا؟ هل محتاجين ان احنا ندي مضاد حيوي؟ طيب لو في عدوى بكتيرية موجودة فين في الجسم؟ موجودة هل هي في الجهاز التنفسي ولا في الجهاز الهضمي ولا في الجهاز التناسلي ولا في الذرع؟ ليه؟ لانه بناء عليه بنحدد نوع المضاد الحيوي اللي هستخدمه، بناء على ان كل عضو من اعضاء الجسم له ميكروبات معينة تروح تقعد فيه. سبحان الله، اللنج لها اورجانيزمز معين، والضرع له ميكروبات معينة، الجهاز البولي كذلك. وبعد كده جاوبنا على السؤال: ما هي العوامل الممرضة التي توجد عادة في مكان الإصابة؟ يعني ايه أعراض المرض البكتيري اللي بيظهر؟ زي الاسترانجلز، زي الكوراين بكتيريوم اوفيز، زي التيتانوس، أي مرض ميكروبي بيبقى له أعراض. طيب هختار المضاد الحيوي على أي أساس؟ لأن عندنا في مضادات حيوية بتأثر على جرام بوزيتيف، ومضادات حيوية بتأثر على جرام نيجاتيف، ومضادات حيوية برود سبيكترم تشتغل على الاثنين. فاختيار المضاد الحيوي ده هو ده أهم حاجة بالنسبة للطبيب البيطري، إنه إزاي يختار المضاد الحيوي. طب بعد كده مهم جدا الجرعة، وإزاي يحدد الجرعة وطريقة إعطائها، هل أديها وريدي ولا عضلي ولا تحت الجلد ولا انترابيروتونيال، وما هي مدة العلاج. قلنا في حالات بسيطة بتحتاج من 3 ل 5 أيام مضاد حيوي، في حالات بتبقى كرونيك بتحتاج لغاية 9 أيام، في حالات بتبقى كرونيك بايوجينيك ممكن نقعد نعالج لمدة أسبوعين. ده يعني أتمنى أن حضراتكم تحتفظوا بالمحاضرات دي، خاصة المحاضرة اللي فاتت اللي هي أساس الشغل كله. إن شاء الله نبدأ بقى في محاضرة النهاردة. لكن قبل ما نتكلم عن محاضرة النهاردة هنقول إيه هي كده باختصار العناوين لمجموعات المضادات الحيوية. المضادات الحيوية أول مجموعة اللي احنا هنتكلم عنها النهاردة إن شاء الله اللي هي مجموعة البيتا لاكتام جروب، اللي هي فيها بيتا لاكتام رينج، اللي هي تبدأ بالبنسلين وتنتهي بالسيفالوسبرين الفايف جينيريشن. وفي مجموعة دي هنتكلم عنها في محاضرة منفصلة اللي هي مجموعة التتراسايكلين جروب،
وفي مجموعة كوينولونز، وفي مجموعة اللينكومايسين، وفي مجموعة الماكروليدز، وفي مجموعة السلفوناميد، ومجموعة الامينو جلوكوزويدز، واخر مجموعة الكاربامينيدز. دول 9 مجموعات. احنا هنتكلم النهاردة ان شاء الله، نتمنى ربنا يوفقنا كده ونحاول نوصل الفكرة ازاي بنختار وايه هي انواع المجموعة البيتا لاكتام جروب، ونحكيها كده في قصة متسلسلة ليه العلماء وصلوا الى ان هم بدأوا بالبنسلين وانتهوا يعني اليوم اللي مجموعة اللي هو الجيل الخامس من مجموعة السيفالوسبرين. البيتا لاجرام جروب كلهم زي ما قلنا في بداية المحاضرة كلهم بيشتركوا ان هم فيها بيتا لاكتام رينج. البيتا لاكتام رينج دي هي اللي بتيجي على جدار الخلية البكتيرية اللي هي السيل وول بتاع الجرام بوزيتيف اساسا، وتعمل تكلبش النوع من البروتين موجود اسمه بنسلين بايندنج بروتين، وبالتالي بتمنع انزيم معين في هنقول الكلام ده بعدين، وتعمل تمنع تكوين الجدار الخلوي للخلية. بيتا لاكتام رينج ده البنسلين العادي اللي هو اللي اكتشف كان بيحتوي على بيتا لاكتام رينج ده اللي هو فطر البنسليوم. لكن احنا النهارده هنتكلم على مجموعة البنسلين اللي هو البنسلين المائي، وبعدين البروكاين بنسلين، وبعدين البروكاين بنسلين ضفنا له ستريبتومايسين. وهنقول ليه ضفنا له ستريبتومايسين، مع ان دي من مجموعة تانية، دي مجموعة امينو جلوكوزويد ضفناه للبنسلين. وبعدين هنتكلم على مجموعة اللي هي البنسلين دي نضافوا ليها مجموعة اسمها CH2 او مجموعة امينو جروب، فسموها امبسلين او اموكزيسيلين. امينو جروب لما نضيفها للبنسلين بيتحول الى يبقى مضاد حيوي واسع الانتشار وله مزايا كتيرة مختلفة عن مجموعة البنسلين. هنتكلم ان شاء الله عن الاموكزيسيلين طويل المفعول البيطري، وكمان عملوا مركب ضافوا حمض اسمه كلافونيك اسيد ضافوه للاموكزيسيلين، فاصبح له خاصية برضو مميزة له استخدامات معينة امتى استخدم الاموكزيسيلين مع الكلافونيك اسيد. بعد كده اكتشف مجموعة السيفالوسبرين. السيفالوسبرين ده برضو فطر السيفالوسبوريوم زي ما كان الاولاني فطر بنسيليوم، بس وجدوا برضو ان هو بيحتوي على مجموعة البيتا لاكتام رينج، وبدأوا يستخدموا يحضروا منه اجيال مختلفة، الجيل الاول والثاني والثالث والرابع والخامس. لكن اهم حاجة عندنا في البيطري وحتى افضل من الرابع والخامس اللي هو الجيل الثالث. هنلاقي دلوقتي ان شاء الله كل الشركات الاجنبية والمحلية مطلعة مضادات حيوية سيفالوسبرين من الجيل الثالث، وهنقول ايه مزايا الجيل الثالث واختلافه عن الجيل الاول والجيل الثاني. قصة اكتشاف البنسلين تقريبا سنة 1929 كان فيه عالم اسمه ألكسندر فليمنج. ده كان بيشتغل على بيزرع على أطباق وكده، وبعدين وجد ان في طبق من الأطباق في المناطق البكتيريا فيها مش موجودة أو ميتة، فلما بدأ يبحث وجد ان الفطر البنسليوم بيموت البكتيريا، وبدأ التجربة هنا اللي تم بعد كده إنتاج أول مضاد حيوي تقريبا يعني في الأربعينات، خاصة في الحرب العالمية الأولى، اللي هو البنسلين المائي. البنسلين المائي ده هو ما فيش منه بيطري دلوقتي، لكن ما زال موجود بشري. البنسلين بتلاقي ازاز فايل صغيرة كده ولونها زي المية، وهي دي الوحيدة اللي ممكن تتاخد عن طريق الوريد. ركزوا معايا يا جماعة، لأن لو اديت أي بنسلين في الوريد يموت الحيوان مباشرة، إلا البنسلين المائي اللي هو مكتوب عليه بنسلين جي أو اسمه بنزايل بنسلين أو البنسلين المائي. ده اللي هو المادة الخام الأساسية اللي اكتشفها ألكسندر فليمنج عام 1929. لكن هنيجي بقى نشوف ايه عيوب المضاد الحيوي ده، واللي بناء عليها بدأوا من العلماء يحضروا أدوية تانية عشان يتلافوا هذه العيوب. لكن قبل ما نقول المزايا بنقول ازاي بيشتغل البيتا لاكتام جروب اللي احنا قلناها من شوية وقلناها المحاضرة اللي فاتت، ان الخلية البكتيرية لها سيل وول، جدار خلوي خارجي بيحمي الخلية ومكوناتها، فده بيشتغل على انزيمات موجودة هنا يمنع تكوينها، وانزيمات ينشطها يخليها تحلل ويحتل ريسبتور موجودة اسمها بروتين بايندنج بنسلين،
وبالتالي بيمنع تكوين الجدار الخلوي، فالخلية بتموت. كلهم بيشتغلوا كده، كلهم من بداية البنسلين إلى السيفالوسبرين، كل المود اوف اكشن واحدة. هو هنا يدي مثلا بيتا لاكتام جروب بتشتغل على الريسبتور اسمها بنسلين بايندنج بروتين اللي هو موجودة في الجدار الخلوي وبتمنع تكوينه، فما بتكونش الجدار الخلوي في الخلايا الجديدة اللي هي البكتيريا الجديدة فبتموت. اللي هو طريقة عمله ان انهبيشن للسيل وول، وقلناها احنا المحاضرة اللي فاتت وبنعيدها تاني النهارده. بيثبط جدار الخلية وبيضعف جدار الخلية عن طريق انه بيعطل انزيم اسمه ترانسي بيبتيز، وبينشط انزيم اسمه اوتيولايزين اللي هو بيقطع في جدار الخلية. طيب نيجي بقى نشوف ايه السلايد دي مهمة جدا يا جماعة، خلوا بالكم منها. ايه مزايا الكريستالين بنسلين؟ رغم ان انا لو حد عارف ان في منه بيطري يقول لي، لان انا على حد علمي لغايه النهارده ان مفيش كريستالين بنسلين تركيبه بيطري يعني. لكن لو حد كده يكتب يقول لي ان في منه بيطري، لكن اللي انا عارفه اللي هو بشري. احنا من حوالي 40 سنه كده كنت اتعينت معيد في قسم الباطنه. حاولت اعمل مذكره للطلبه اجمع فيها الادويه البيطريه الموجوده في السوق، كانش طبعا في اي كتب ولا في اي حاجه، فقعدت ادور ما لقيتش، فكتبت كل الادويه البشري ومنها البنسلينات اللي هي بقى البوكراين بنسلين والبنسلين جي والستريبتوبنسيد والحاجات دي اللي هي بتبقى فايل فيها بودره ونحلها بالميه ونديها. ما كانش في مضاد حيوي فقط بيطري واحد الا اللي هو التراميسين بتاع شركه فايزر وكده. فالنهارده الحمد لله يعني الادويه كتيره جدا في كل مجال الطب البيطري، موجوده في كل حاجه. فالكريستالين بنسلين اللي هو تم اكتشافه اللي هو الماده الفعاله هي بنزايل بنسلين، مزاياه ان هو الوحيد اللي ممكن يتاخد وريدي، وبرضه بيمر من غشاء دي ميزه يعني ان هو بيمر من خلال الاغشيه السحائيه في حاله الميننجايتس. لكن لو الحيوان ما عندوش مننجايتس او الانسان ما عندوش مننجايتس، البنسلين ما يمرش، ما يدخلش خلال البلاد برين بارير، سبحان الله. لكن امتى يعدي البلاد برين بارير اللي هو البنسلين والبرضه السيفالوسبرين؟ لما يكون في مننجايتس. لذلك هتجد الدكاتره البشريين دايما بيستخدموه في المرض الالتهاب السحائي. وبرضه ان هو له ميزه تانية ان هو بيمر خلال المشيمه، ان هو ترانس بلاسنتال بارير، ولكنه ما بيعملش ديفورماتيز في الفيتاسز، ما بيعملش تشوه في الاجنه، وده ميزه للبنسلين اللي هو كريستالين بنسلين. لكن يبقى نقول المزايا بتاعته انه بيأثر على جرام بوزيتيف، ان البنسلين ده كل البنسلينات اساسا شغاله على جرام بوزيتيف اللي هي الستريبت والستاف والنيموكوكاي بتاع النمونيا. لكن هنقول ايه عيوبه بقى، ومن خلال العيوب اللي احنا هنقولها دلوقتي هنقول بقى ليه هم عملوا مضاد حيوي الثاني والثالث والرابع والخامس لغايه ما وصلوا لمجموعه السيفالوسبرين. عيوب البنزايل بنسلين ان هو مش ممكن يتاخد عن طريق الفم، لازم يتاخد حقن يعني. طبعا برضو اتذكر وانا صغير بقى في ابتدائي كان التمرجي يجي ويجيب السرنجات اللي هي الازاز والابر التخينه دي ويقعد يغليها قبل ما يدينا الحقن. وطبعا عمليه انك تاخد ابره دي يعني كانت عمليه صعبه جدا، ابره كانت تخينه. فهو لازم يتاخد وريدي او عضلي. البنزايل بنسلين يتاخد بريدي او عضلي. وبعدين تاني مشكله ان هو بيقعد في الدم لمده 4 ساعات ل6 ساعات، يعني المفروض كل 6 ساعات اغزغز الحيوان او الانسان بدواء جديد، لانه هو مده شورت اكتنج، بيسموه فيري شورت هاف لايف شورت اكشن. ده عيب خطير جدا ان انا كل 6 ساعات ادي ابره ومفيش منه كبسولات مثلا اورالي. ثالث حاجه ان هو نارو سبيكترم، ما بيشتغلش على جرام بوزيتيف، يعني الحيوان عنده انفكشن بباستريلا او ليستيريا باستريلا او ايكولاي او سالمونيلا او كده ما يشتغلش، ما يجيبش نتيجه عليها. رابع حاجه بقى ودي المهمه ان هو بيتكسر ببعض البكتيريا يا جماعه، مهمه جدا ناخد بالنا من الحته دي، خاصه الستاف اوريوس عندنا في البيطري. الستاف بتعمل ماستايتس وبتعمل امراض جلديه وخراريج. الستاف اوريوس دي فيها انزيم بيكسر البيتا لاكتام رينج بتاعه المضاد الحيوي.
ولذلك سموه الانزيم ده بيتا لاكتاميز انزيم. بيتا لاكتاميز انزيم ده لما يجي ندي مضاد حيوي اللي هو البنسلين، يجي يدخل على الاستاف، تروح مطلعه له بقى انزيم مكسراه بتبطل مفعول المضاد الحيوي. دي نقطة مهمة قوي، اللي هي النقطة رقم 4 دي. وهنشوف ايه هي الأدوية اللي هي أنتجها العلماء وقدروا يتغلبوا عليها بمشكلة البيتا لاكتام انزيمز اللي هي بيسموها بيتا لاكتام انهبيتورز. يبقى البنسلين ما بيشتغلش على جرام بوزيتيف اللي هو ستاف، رغم ان هو المفروض بيشتغل على جرام بوزيتيف، لكن في انواع من الاستاف بتطلع الانزيم ده بيكسر الايه البيتا لاكتام رينج وبتمنع عمل البنسلين. يبقى احنا عندنا هنا كام عيب يا جماعه؟ يا دكتور رضا جاي متاخر النهارده. يا دكتور رضا، الدكتور اشرف من الفيوم وجاي قبلك. عيوب البنسلين كريستالاين بنسلين 4 عيوب: انه ما بيتاخدش عن طريق الفم، عشان كده هنعمل ادويه بتتاخد عن طريق الفم. تاني عيب ان هو فيري شورت هاف لايف، لازم كل 6 ساعات ادي ابره اللي هو البنسلين المائي. تالت عيب ان هو نارو سبيكترم، ما بيشتغلش على جرام بوزيتيف. رابع عيب حتى ان هو بعض جرام بوزيتيف بيطلع انزيم بيتا لاكتاميز بيكسره. يبقى ال4 عيوب دول هنقول بناء عليهم ليه بقى عملوا الادويه اللي هنتكلم عنها دلوقتي. كده خلصنا الدواء الاولاني اللي هو البنسلين المائي، وده قلنا استخداماته ايه وهو مفيش منه بيطري. نيجي بقى ليه عملوا مضاد حيوي سموه بروكايين بنسلين اللي هو بيطري بقى المشهور الموجود. بروكايين بنسلين ايه بقى قصته وايه يعني ايه عملوا ايه هو الاولاني اسمه يا جماعه اللي هو البنسلين المائي اسمه بنزايل بنسلين. ضافوا له ماده اسمها بروكايين، ماده مخدره اسمها بروكايين عشان تطول فتره الاكشن بتاعه في الجسم، فاصبح اسمه بروكايين بنسلين. بروكايين بنسلين ده اللي هو موجود منه بيطري. دلوقتي هقول لكم بعض الاسماء التجاريه لكل دواء هيجي اقوله، هقول بعض الاسماء التجاريه اللي انتم كلكم بتشتغلوا بيها. هو عباره عن البنزايل بنسلين وضفنا له ماده البروكايين. ماده البروكايين تم اضافتها لتبقي المضاد الحيوي في الجسم لمده 24 ساعه. يعني كده ادي كل 24 ساعه ابره احسن من انك اديه كل 6 ساعات. يبقى كده تغلبنا على المشكله الاولانيه ان الثاني كان بيقعد 6 ساعات اللي هو البنسلين المائي، ده ممكن كل 24 ساعه. بس هنا مهم جدا ان ده ما يتاخدش الا في العضل فقط وليس وريدي. يعني اتذكر في دكاتره كتيره جدا عن طريق الخطا حقنوا الحيوان بالبنسلين في الوريد بيموت على طول، اللي هو البنسلين البروكايين اللي هو دلوقتي ازايز كده عامله اوريها لكم زي السائل اللون اللبن كده، يعني بيحلوه جاهز بقى. كان الاول بنستخدم البشري اللي هو بودره ونحط على ميه، لكن دلوقتي موجود بيطري جاهز محلول جاهز. فده لا يؤخذ الا عن طريق العضل ونديه كل 24 ساعه اللي هو بروكايين بنسلين، وبأثر على جرام بوزيتيف فقط. يبقى احنا عندنا هنا عيب فيه ان هو بيشتغل على جرام بوزيتيف، ما ينفعش استخدمه مثلا في الحمى التسمم الدموي ولا الحاجات دي باستريلا والحاجات دي لانه بيشتغل على جرام بوزيتيف، وانه بيتاخد هنا عضلي تمام، وحطينا فيه مادة البروكايين اللي هي بتخليه يطول المدة بتاعته. طب استخداماته في ايه بقى البروكايين بنسلين ده؟ يعني حد فيكم اشتغل في مزارع وكده؟ مشكلة المزارع دايما مشاكل الجروح والخراريج والتهابات المفاصل والتهابات الحافر، فكل ده المسبب بتاعها وبعد عملية جراحية كل ده مسبب 90% من مسبب المشاكل ديت جرام بوزيتيف، ستريبت وستاف وكورايني. فاللي عندنا البروكايين بنسلين بيشتغل على بيشتغل على الحاجات دي كلها، وده رخيص. يعني ده ارخص، افتكر ان ده ارخص مضاد حيوي. بدل انا عارف ان الاحتمال كبير ان المسبب هنا ستريبت، ممكن ادي البروكايين بنسلين بس لو هو بقى ستاف وفي انزيم اللي بيكسر البيتا لاكتاميز يبقى ايه مش هيشتغل كويس على الستاف. لكن حالات الوند انفكشن معظمها بتبقى ستريبت، والنيفل انفكشن التهابات السره والتهابات الحافر الفوت روت، والبكتيريا بعض انواع البكتيريا اللي بتيجي في الابر ريسبيراتوري تراكت برضه ممكن تبقى ستريبت، زي السترانجلز في الخيول. السترانجل ده ستريبتوكوكس اكواي. فلو اديته بروكايين بنسلين اللي هو الرخيص ده هو السهل ده، انا متاكد ان شاء الله باذن الله ربنا هو الشافي طبعا
ان هو يجيب نتيجة، لانه ده يدخل على طول على السيل وول ويدمره. فدي وانا مطمن لما اكون عارف ان المسبب الرئيسي ستريبت. يبقى طب استخدامات البروكين مثل زي ما انا قلت، الهورس السترانجلز في حالات بكتيريا انفكشن اللي هي ابر ريسبيراتوري تراكت، تونسولايتس في الكلاب والقطط وفي الانسان طبعا. طب بيتاخد لازم ديب انترا ماسكولار، ويتاخد كل 24 ساعه. احنا بنتكلم على البروكاين بنسلين. ونستمر في العلاج يومين كمان بعد الحراره ما تنزل. ولو ما حصلش نتيجه تحسن بعد 48 ساعه، شوف بقى بغير المضاد الحيوي امتى؟ بعد 48 ساعه، بعد كام؟ يومين. لو ما فيش تحسن الحراره لسه عاليه، ببدا اغير المضاد الحيوي، او ان يكون التشخيص بتاعي مش مظبوط. ده كله كلامنا على البروكاين بنسلين. عندنا دواء هو اسمه النوروسيلين. ده بروكاين بنسلين سائل اهو ابيض، عشان يعني بعض طبعا الكلام ده مش هيعرفه الدكاتره. انا عارف في بعض المهندسين وناس بتسمع المحاضرات بتاعتي، لكن انا بخاطب الدكاتره. يعني مش اي ازازه بيضه كده زي اللبن اقول لك ده مضاد حيوي وديه. ده مضاد حيوي بس بروكاين بنسلين، هيبقى شكله زي البنتومايسين وزي البنستريب، او يطلع شكله زي ترايكوزيل واللي هو الاموكسيسيلين طويل المفعول، كلهم شكل بعض. لكن ده عباره عن بروكاين بنسلين فقط، اللي هو النوروسيلين ده. النوروسيلين ده يا جماعه بيتاخد الجرعه بتاعته 1 مللي ل 50 كيلو ديب انترا ماسكولار. وممكن اضاعف الجرعه في حالات السيفير انفكشن. انا ممكن ادي 2 مللي لكل 50 كيلو او 3 مللي لكل 50 كيلو. والدواء ده بيتقاس بالانترناشونال يونت، اللي هو يعني نقول كده 6000 انترناشونال يونت لكل كيلو، اي ما يعادل 1 مللي لكل 50 كيلو. ده البروكين مسلم. ده اسم الدواء تجاري. هو الدواء ده طبعا لو احنا بنديه لحيوانات تتذبح، مفروض ما نوقفه قبل الذبح بفتره. اللحمه يعني بيبقى فيها ريزيديو، او اللبن برضه بعد 3 ايام من اخر جرعه ما نستخدمش اللبن بتاع الحيوان. مشكله البنسلين في بعض الحيوانات وبرضه الانسان ممكن يحصل منه الرجي. ممكن يقول لك انا عنده حساسيه للبنسلين، فيفضل ان انا احقن كميه صغيره كده تحت الجلد انتراديرمال، وانتظر كده 5 دقايق. لو ورمت او احمرت يبقى ده الحيوان ده عنده حساسيه. طب افرض اديته وما عملتش الاختبار والحيوان بدا جسمه يورم وكده، فبدي ابنفرين اللي هو 1/1000 بيضاد الاكشن بتاع حساسيه البنسلين. ده من عيوب البنسلين، ان بعض الحيوانات والانسان ممكن يبقى عنده حساسيه وممكن يموت من الحساسيه دي. في دواء تاني هو اسمه نوروسيلين، خلاص اتكلمنا. في دواء تاني اسمه بروكاين 30. بروكاين 30 ده برضه بروكاين بنسلين، برضه نفس الفكره كده ونفس الجرعه بتاعه النوروسيلين. يبقى دول دوايين تجاريين موجودين بيطري فيهم بس بروكاين بنسلين، اللي بيشتغل على جرام بوزيتيف، وتاثيراته اللي احنا قلنا عليها وعيوبه، ما يتاخدش الا عضلي. طيب ليه بقى عملوا السؤال الثالث بقى، ليه ضافوا للبروكاين بنسلين ستريبتومايسين؟ ده الدواء المشهور بقى في البيطري اللي اكيد كلكم تقريبا يعني بتستخدموه، وانا كنت بستخدمه كتير جدا في المزارع، وبوصفه في المستشفيات للحالات اللي هو عباره عن ايه بقى. البروكاين بنسلين بيشتغل على جرام بوزيتيف فقط. فجينا على ماده دواء اسمه ستريبتومايسين، ده تبع مجموعه الامينو جلوكوزويد، بيشتغل على جرام نيجاتيف. الاولاني بكتيري سايدل بيقتل البكتيريا، والتاني بكتيري سايدل بس ده نارو سبيكترم وده نارو سبيكترم. فلما حطينا الاثنين مع بعض اصبحوا ايه يا جماعه؟ برود سبيكترم. يا دكتور بحيري، في لونج اكتنج بنسلين. والله انا طلبت من دكتور فتح صيدليه بيطري يبعت لي اسم الدواء اللي هو البيطري اللي هو اللونج اكتنج، بس ما بعتليش. فلو انت قول لي اسمه يا دكتور بحيري البيطري، لان البشري فيه منه لونج اكتنج، اللي هو البنسلين البشري فيه منه لونج اكتنج، بيستخدموه للاولاد اللي عندهم تونسلايتس، كورونيك تونسلايتس، خوفا من حدوث الاندوكاردايتس ليهم. بياخد حقنه كل شهر. الدواء بيقعد تاثيره في الجسم 30 يوم. بس انا عشان ما لقيتش الدواء البيطري فما كتبتوش. نوروسيلين
لونج اكتنج، تمام يا دكتور عاطف، جزاك الله خيرا. يبقى النوروسيلين اللي انا ذكرته ده لونج اكتنج، ده لونج اكتنج ولا في منه لونج اكتنج في شورت اكتنج؟ يبقى النوروسيلين يا جماعه في منه لونج اكتنج، تمام. لونج اكتنج ايه يعني الفرق بينه وبين الشورت اكتنج؟ انه مش هتاخد يوميا، بتاخد كل 48 ساعه، يعني كل يومين. او الدكتور علي قال في بيتا موكس لونج اكتنج، وفي فاسيلين، تمام. والدكتور اسلام، بسم الله ما شاء الله، دكاتره مية مية. يبقى في لونج اكتنج، خلاص انا بضيفها في المحاضره الباوربوينت ان شاء الله. الانواع دي اللي هو اللونج اكتنج البسترين البيطري كده، تمام. احنا دلوقتي دخلنا في تركيبه حاجتين مع بعض، اللي هو البوكارين بنسلين مع الاستريبتومايسين. زي عندنا الدواء بنتومايسين، وعندنا البنستريب، بنتومايسين والبنستريب، دول نفس التركيبه تقريبا. دول دواء بيطري. ليه بقى حطوهم مع بعض؟ لان البنسلين از انارو سبيكترم بكتيريسايدال افكتنج جرام بوزيتيف. البنسلين اللي هو بروكين بنسلين نارو سبيكترم، يعني مش بيشتغل على كل البكتيريا، بيشتغل على بوزيتيف فقط. وبعدين ميزته ان هو بكتيريسايدال، قاتل للبكتيريا، حاجه جميله جدا. الاستريبتومايسين از انارو سبيكترم بكتيريسايدال، بس بيشتغل على جرام نيجاتيف، يشتغل بقى على الاستيريا والستريلا وعلى الايكولاي والسالمونيلا كده. فلما حطينا الاثنين مع بعض اصبح ان هو زي ايه، برود سبيكتر، اصبح واسع الطيف، برود سبيكتر مع انتي بايوتيك وبكتيري سايدل، حاجه ميزه جميله. وتلاقي رخيص كمان عن مجموعه السفالوسبرين وكده. ده عندنا مركب برضو سسبنشن، يعني زي اللبن كده، زي بالظبط شكله زي البروكين بنسلين، اللي هو زي ما انتم شايفين كده في الصوره، ان هو سائل لبني بيسموه سسبنشن، متحضر جاهز، يعني مجرد تسحب وتدي في العضل. لو هو مقفوله الازازه لسه مقفوله، فما ممكن اسيبه بره الثلاجه، لكن لو بدات استخدم منه يبقى لازم احفظه في الثلاجه. لو اتفتحت الازازه بتتحفظ في الثلاجه. يبقى طب تركيبته ايه بقى هنا، اللي هو بين ستريب والبنتومايسين؟ هنا البروكين بنسلين ما هواش بالانترناشونال يونت، هنا بالملي جرام. في كل ازازه اللي هي 100 مللي فيها 200 مللي جرام بروكين بنسلين، وفيها 250 مللي جرام ستريبتومايسين. في بعد كده ماده اسمها هيدروبنزالتوت استر، ماده حامله كده، وصوديوم فورمالدهيد. لكن الاساسي انه في كريستالين بنسلين وفي داي هيدروستريبتومايسين سلفيت 200 مللي جرام. طب الجرعه بتاعته كام؟ هنا 4%. الجرعه بتاعته، خلينا الجرعات ده بنستخدمه في ايه بقى؟ استخدامه كتير جدا في الخيول، اللي يعتبر الخيل يا جماعه من افضل المضادات الحيويه في الخيل. ومعانا الدكتور عبد الرحمن ياكد الكلام ده، والدكتور عادل والناس مشرفانا. انا لسه يا دكتور عادل ما دخلتش على مجموعه الاموكسيسيلين طويل المفعول، يعني كل كلامنا في البنسلين طويل المفعول. الخيل افضل ادويه للخيل المضادات الحيويه اللي هي البنسلين مع ستريبتومايسين، اللي هي البنتومايسين والبنستريب. ليه بقى؟ لان ده حالات الريسبيراتوري كويس، في حالات التيتانوس، في حالات الجروح. دايما الخيل بتحصل لها جروح والتهابات المفاصل، فده يعتبر مضاد حيوي كويس جدا. وبرضه في البقر والغنم، يعني انا بدي ايه، انه بيأثر على الستيريا، بيأثر على المنهيميا هيموليتيكا اللي هي بتاعه التسمم الدموي، والباستريلا مالتوسيدا والستاف والستريبت والسالمونيلا. فنيجي بقى لامراض الجوينت اللي احنا اتكلمنا عنهم في البروكين بنسلين، بس ده افضل من البروكين بنسلين، لانه واسع الانتشار وبكتيري سايدل وريسبيراتوري افكشن زي النيمونيا والليستيريا والمننجايتس والسبتيسيميا والماستايتس واليوروجينيتال اتراكت انفكشن. ده كله كويس، ممكن نشتغل بالستريبتوبنسيد. لكن ما زال في عيب البنستريب والإضافة الستريبتومايسين مع البنسلين، ما زال في عيب ان هو ممكن بعض الميكروبات تحتوي على انزيم البيتا لاكتاميز، انزيم بيكسر برضو البيتا لاكتامرينج زي الستاف اوريوس، فممكن ما يجيبش نتيجة. مثلا في حالات الماستايتس اللي سببها ستاف، يكون الستاف ديت فيها انزيم اللي بيكسر البيتا لاكتامرينج، بيتا لاكتامرينج اللي هو البيتا لاكتاميز انزيم. طبعا تعليقات حضراتكم، احنا معانا دكاتره بسم الله ما شاء الله خفافين، يسر المحاضره باذن الله.
يبقى كل ده استخدامات اللي جماعة البنستريب او البنسلين مع الاستريبتومايسين. الجرعة بتاعته كاتبها بالاصفر اهيت، 1 ل25 كيلو، يعني 4 لل100. سهلة جدا، ان كل 100 كيلو ادي 4 سنتي عضلي لا يؤخذ وريدي. والجرعة اللي انا هديها ما تزيدش كميتها عن 15 سنتي في الخيل او 6 مللي في المكان الواحد. لو الجرعة كبيرة اقسمها على مكانين. تمام كده. الدواء التاني ده استوعبناه وقلنا ايه مزايا بتاعته وايه عيوبه واستخداماته ايه. طب ليه بقى عملوا الدواء الرابع ده؟ لا خلاص بقى كده خلصنا مجموعة البنسلين. كانت كل مجموعة البنسلين عيوبها ان هي شغالة اصلا على جرام بوزيتيف فقط، سواء طويل المفعول او اللي هو البروكين بنسلين او البنستريب. ده عيب مزايا البنستريب ان هم حطوا ستريبتومايسين معاه عشان يشتغل على، لكن البنسلين لوحده عيبه ان هو كان بيشتغل على مجموعة الجرام بوزيتيف. فبدأوا يعملوا بقى مجموعة جديدة من مجموعة البيتا لاكتام جروب تشتغل على الجرام بوزيتيف ونيجاتيف، اللي هي بسموها امينو بنسلين. لماذا تم اضافة مجموعة الامينو للبيتا لاكتام؟ اللي هو الامينو بنسلين اللي هو بنسلين مع ال NH2. البكتيريا جرام نيجاتيف يا دكاترة قلنا لها اوتر ممبرين، اوتر سيل ممبرين. الاوتر سيل ممبرين ده ما بتسمحش لاي حاجه تدخل للخليه البكتيريه الا الامينو اسيد والجلوكوز والحاجات المهمه اللي الخليه البكتيريه محتاجها. فبداوا يضحكوا على البكتيريا دي، يقول لك طب ما احنا نعمل حاجه مشابهه للامينو اسيد بحيث ان البكتيريا دي تفتكر ان دي احماض امينيه فتدخلها. فبداوا يضيفوا مجموعه الامينو جروب للبنسلين، البروكاين بنسلين مثلا، فتحول اسمه الى امينو بنسلين. فيجي الخليه يفتكر ان ده امينو اسيد فتسمح بدخوله فيدخل يدمر الخليه. ده اللي هي الجرام نيجاتيف. يبقى كده بدانا نعالج مشكله ان البنسلين يشتغل على بوزيتيف فقط، ان احنا نضيف له مجموعه الامينو جروب عشان يدخل من خلال جدار البكتيريا اللي هي الجرام نيجاتيف اللي لا تسمح بمرور اي دواء يدخل جواها. فضحكوا عليها بان هم عملوا لها امينو جروب مشابهه للامينو اسيد، فيعتبر بنسلين مع ال NH2. زي عندنا دواء ترايجوزيل مثلا، نقول امثله له دلوقتي. الامينو بنسلين اللي هو بقى في منه الاموكسيسيلين، وده ممكن يتاخد عن طريق الفم. هتغلبنا على مشكله اهو. اول دواء هو تتاخد عن طريق الفم اللي هو مجموعه الامينو بنسلين. دي ممكن تتاخد عن طريق الفم، ودي كل بقى الاطفال واولادنا لما بيجي لهم التهاب في اللوز والمضاد حيوي دايما نديهم الاموكسيل والاموكسيسيلين او الامبيسيلين اورالي. وممكن يتاخد وريدي كمان، الامبيسيلين ممكن يتاخد وريدي. دي ميزه تانية ان مجموعه البنسلين اللي كانت اللي فاتت كلها تاخد عضلي، ده ممكن يتاخد وريدي. تحتوي على مجموعه الامينو جروب، اشتغل على جرام بوزيتيف ونيجاتيف. وزي ما قلنا ان ضفنا له ال NH2 يجعل البنسلين مشابه للاحماض الامينيه ليستطيع الدخول من خلال الغشاء الخارجي للخليه سالبه الجرام. امثله للامينو بنسلين عندنا امبيسيلين والاموكسيسيلين. يبقى الخصائص ان هو واسع الانتشار، يمكن يعطى عن طريق الفم، وبيأثر على الشجلة والسالمونيلا. وعيبه ما زال عندنا عيب هنا ان هو ممكن يتكسر بانزيم البيتا لاكتاميز انزيم. برضه العيب ده هنعالجه ان شاء الله. ده جدول ظريف كده. ايه الفرق بين الامبيسيلين وبين الاموكسيسيلين؟ لان اتنين فيهم امينو جروب. هتلاقي في ادويه بشري اسمها امبيسيلين بس، وفي ادويه اموكسيسيلين. المعدل الامتصاص بالنسبه للامبيسيلين اقل، ليس ابزوربد، ده بيتر ابزوربد. الديستريبيوشن ده بيوصل لكل الاورجن، الامبيسيلين ليس ديستريبيوتد، ولكن الاموكسيسيلين بيتر ديستريبيوشن، بيوصل لللنج واليورينر بلادر كله. يبقى الاموكسيسيلين هنا احسن من الامبيسيلين. لو اجي استخدم الاموكسيسيلين.
السايد افكت انه ممكن يعمل، لو احنا بنديه اورالي ممكن يعمل دايريه، يعمل نوزيا في الكلاب والقطط والحيوان، يعمل كولايتس، التهاب في الكولون. ده اقل من الامبيسيلين، ممكن يعمل المشاكل دي لكن ده اقل. هنا بقى نيجي للبكتيريا اللي بيأثر عليها. الامبيسيلين بيأثر على الشيجيلا، والاموكسيسيلين بيأثر على السالمونيلا. يبقى ممكن استخدمه طبعا في الناس اللي شغاله في الدواجن، دايما يستخدموا الاموكسيسيلين بودره على الميه لعلاج السالمونيلا او وقايه من السالمونيلا. واحنا ممكن نستخدمه في الحيوانات اللي هي بري رومنانت، اللي هي قبل ما الرومن يحصل له ديفلوبمنت، اديه للحالات الاسهالات وكده في العجول والحملان والحيران، اللي هو الاموكسيسيلين عن طريق الفم، لانه بيأثر على السالمونيلا. يبقى مين ايهما افضل هنا؟ الاحسن الاموكسيسيلين، الخصائص بتاعته بيتر ابزوربد، بيتر ديستريبيوتد، ليس انتي سايد افكت، وبيشتغل على السالمونيلا. وهي اكتر عندنا من الشيجيلا. الشيجيلا موجوده لكن السالمونيلا اكتر. استخداماته بقى اللي هو المضاد حيوي واسع الانتشار، امينو بنسلين، اللي هو الايه، مجموعه الاموكسيسيلين. بيستخدمه في النمونيا والسكين برضو والسوفت تيشوز انفكشن، الجروح الخراريج والالتهاب المفاصل، ممتاز جدا. زي قلنا عندنا ترايوكزيل. ترايوكزيل ده دواء مضاد حيوي اسمه ترايوكزيل، كلكم طبعا عارفينه. يبقى ترايوكزيل ده ما هوش بنسلين، ده عباره عن ايه؟ وده في منه لونج اكتنج بقى، ده لونج اكتنج اهو. اول دواء طويل مفعول من مجموعه الاموكسيسيلين. يبقى في دواء بنسلين طويل المفعول زي النورسوسيلين والحاجات اللي انتوا قلتوا عليها، ودواء طويل المفعول هنا اللي هو الاموكسيسيلين لونج اكتنج. لما اقول لونج اكتنج يبقى بتاخد كل 48 ساعه. الجرعه بتاعته 15 مللي جرام، ده مثلا ترايوكزيل لكل كيلو جرام. طب عايزها بالملي، يبقى كل 1 ملي لكل 10 كيلو. خلي بالك هنا الجرعه كبيره، عشان كده هنقول بنديها ازاي. يعني كل 10 كيلو ندي سنتي، يعني لو الحيوان 100 كيلو هياخد 10، لو 500 هياخد 50 ملي. ما ينفعش اجي ادي ال 50 ملي كلهم في مكان واحد. وبيتاخد ديب انترا ماسكولار، يفضل في منطقه الرقبه افضل، او بتكتر. لو عندنا حيوان هنا مثلا القاف وزنه 50 كيلو هنديله نص ملي. لو كاتل وزنها عجل وزنه 100 كيلو بنديله 1 ملي، اسف 10 ملي. هنا في الغنم لو الغنم وزنها 10 كيلو نديها 1 ملي، لو وزنها 25 كيلو بنديها 2.5، اللي هي جرعة اللي هي 1 ملي لكل 10 كيلو. ده في دواء تاني اسمه كلاموكزيل، برضو طويل المفعول. كلاموكزيل ده طويل المفعول زي الترايوكزيل، ده اموكسيسيلين طويل المفعول، نفس استخداماته ونفس الجرعة ونفس الكلام اللي قلناه. ترايوكزيل انا بقى يعني طبعا انا مش بعمل دعايه لشركات، انا بضطر اقول بعض الادويه. وبرضه ما الناس الشركات اللي شغالين مناديب ما يزعلوش ان انا لو نسيت اسم دواء ولا حاجه. انا مش انا بقول على الحاجات الكومن، عشان الدكاتره دايما تحب ان انا اذكر دواء اسم تجاري عشان ينطبق الكلام العلمي على الكلام التجاري. هنا the volume should be divided into 2 injections. لما تكون جرعه كبيره بقسمها في مكانين مختلفين، واديه كل 48 ساعه. يعني ادي جرعه النهارده، يبقى بعد يومين ادي جرعه تانية، وبعد يومين ادي جرعه ثالثه. ما اديش جرعه واحده حتى لو حين تحسن. طيب استنى بحيري كلامك يا بحيري، ده الكومباينيشن دي خلينا في الاخر، بس ايه نركز عشان المحاضره بس. محدش يكتب اسئله دلوقتي يا جماعه خالص. في بقى اموكسيسيلين بيتاخد عن طريق الفم، دواء هو اسمه اموكسي فيت. ده ممكن بقى يستخدمه نزلات معويه وامراض تنفسيه برضه. حديث الولاده وبيستخدم في الدواجن. يبقى ميزه الاموكسيسيلين انه بيتاخد عن طريق الفم، في منه طويل مفعول زي ترايوكزيل والكلاموكزيل. بيستخدم حالات الجروح والجوينت انفكشنز برضه ممكن نستخدمه في الماستايتس وفي النمونيا وكده. دي ادويه بشري اللي هي برضه ممكن نستخدمها في القطط والكلاب. اموكسيسيلين مع كلافونيك اسيد زي الاوجمنتين، اموكسيسيلين بس اللي هو الاموكزيل، امبيسيلين زي اليوناسين،
الديكلوسيلين زي الدينابين، اوكزاسيلين. يعني دي اسماء ادويه بشري بس انا كاتبها كده للعلم. طيب نيجي بقى للمجموعه الخامسه. ليه ضافوا للاموكسيسيلين كلافونيك اسيد؟ احنا الاموكسيسيلين اللي اتكلمنا عنه من شويه كان ايه؟ كان عاملين منه طويل مفعول اموكسيسيلين اللي هو عباره عن امينو جروب ضفناها للبنسلين. لا لقينا فيه عيب ان هو ممكن بيتكسر ما بيأثرش على الاستاف او بعض الميكروبات اللي هي عندها بيتا لاكتاميز انزيم كسر انهبيتور، يعني بيكسر المضاد الحيوي. فبدأوا يضيفوا كلافونيك اسيد للاموكسيسيلين. زي ايه يا جماعه؟ الناس الشاطره كده يقول كلافونيك اسيد مع اموكسيسيلين زي ايه مضادات حيويه موجوده؟ ما احنا قلنا يا مصطفى اجل الاسئله دلوقتي يا مصطفى. انا هقعد معاكم واجاوب على الاسئله كلها. انا ما بفضلش يا جماعه استخدام الادويه المضادات الحيويه للغنم والبقر اللي هو للرومن، اللي هي رومن هيعمل مشاكل وبيموت البكتيريا. نديه عضلي افضل، ما نديش اورالي. لكن انا قلت نديه اورالي في حالات البري رومنانت. تمام. بدأ الدكاتره يجاوبوا اهو. سينالوكس تمام، والدينالوكس والاجمنتين تمام، والسينالوكس كلكم شغالين سينالوكس، بارك الله فيكم. يبقى عندنا بنضيف الاموكسيسيلين، ضفنا له الكلافونيك اسيد عشان نتغلب على مشكله اللي هي يا جماعه مشكله البيتا لاكتاميز انزيم اللي هو بيكسر المضاد الحيوي، بيكسر البيتا رينج. ايه هي البكتيريا اللي بتحتوي على بيتا لاكتاميز انزيم اللي بتكسر المضاد الحيوي؟ الستاف اوريوس، وانواع من الايكولاي، وانواع من الستريبتوكوكاي. تخيلوا يعني مش كل الستريبتوكوكس كده احنا مغمضين، في بعض من انواع من الستريبت وانواع من الاستاف، خاصه الاستاف اوريوس اللي هو بيعمل عندنا ماستيتس. ده يكسر يعني كل الادويه اللي فاتت دي بيكسرها. يكسر البروكاين بنسلين، ويكسر الامينو بنسلين اللي هو ترايجوزيل والكلاميجوزيل مشكله كبيره. طب ما نعمل ايه بقى؟ نستخدم الدواء اللي ايه اللي ضفنا عليه كلافونيك اسيد اللي هو اموكسيسيلين، ضفنا له كلافونيك اسيد. بيسموه كده بيتا لاكتاميز انهبيتورز. الله اكبر، مضاد حيوي تغلب على المشكله الازليه اللي ما قبلنا طول المحاضره، ان بعض الميكروبات بتروح جايه مطلعه انزيم كده مسدس يروح مضيع المضاد الحيوي. فده بقى بيسموه بيتا لاكتاميز انهبيتور. خلاص انا معايا مضاد حيوي يقضي على يحل كل المشاكل اللي فاتت، ومنها مشكله البيتا لاكتاميز اللي هو الاموكسيسيلين مع كلافونيك اسيد. مزاياه انه يعطى عن طريق الفم والحقن العضلي، يتغلب على الميكروبات التي تنتج انزيم البيتا لاكتاميز، واسع المدى، بيشتغل جرام بوزيتيف جرام نيجاتيف. يبقى ده احسن ولا مش احسن يا جماعه؟ الدواء ده احسن، وممكن ان شاء الله نوظفه يبقى كويس جدا. هندخل بقى في اليورينري والمصاي. دايما لما حد بيتصل بيا يقول يا دكتور الناقه بتجيب بول مدمم او كده، اقول له استخدم اموكسي مع كلافونيك اسيد، وهو بقى يختار الدواء اللي عنده. انا ما بقولش اسماء تجاريه. ليه؟ لانه ده هيطيل على كل البكتيريا الموجوده، سواء جرام بوزيتيف وجرام نيجاتيف وبيتا لاكتاميز انهبيتورز كله بفضل الله. وبرضه حالات الماستيتس ممتاز، حالات التهابات الرحم ممتاز. طبعا اكيد انتم مؤيدين في الكلام ده، انا استخدمته وجربته وبقول يعني شهاده تأيدوني فيها او تعارضوني ما فيش مشكله. يبقى الاموكسيسيلين مع كلافونيك اسيد تغلب على مشاكل البنسلين الاساسيه، ان هو كانش بيتاخد عن طريق الفم، ده ممكن نديه اورالي، بيتاخد عضلي طويل المفعول يشتغل برود سبيكترم جرام بوزيتيف ونيجاتيف. ورابع حاجه ان هو بيتا لاكتاميز انهبيتور، قضى على اخر مشكله ان هو البكتيريا اللي بتطلع انزيم يبطل عمل البيتا لاكتام رينج. خلاص كده خلصنا المجموعات دي كلها. في بقى مجموعة جديدة اللي هي السيفالوسبرين. لو تحب نأجلها المحاضرة الجاية ونجاوب على الأسئلة. لو 3 قالوا هنوقف المحاضرة، لو الباقي قالوا نكمل المحاضرة. هي حوالي يعني هتاخد معانا 5 دقايق أو 10 دقايق. مجموعة السيفالوسبرين ومجموعة مهمة جدا. ايه اقول ايه نكمل. نبيل قال نكمل. عايزين كمان 2 يكمل، كمان 1. جمال قال نكمل.
كمل وليد، هنكمل يا جماعة. تمام. مجموعة السيفالوسبرين بقى، عادل سليم قال نأجل. انا والله في انا بقول ان في كلام فيها مهم. للاسف كل الدكاتره بتيجي تشتغل بالسيفالوسبرين، وممكن الحاله تبقى سترانجل مثلا، مش محتاجه ان انا ادي دواء غالي، عندنا الاكسيد وعندنا ادويه غاليه. فانا عايز الدكتور بيطري كده يعني يراعي حاله صاحب الحاله والمزرعه، ويوفر على الراجل بدل في بدائل. ان انا المال اللي انا عمال اقول بقى لي 3/4 ساعه اقول ليه الادويه اللي قبل كده، وواحد يقول لي لا خلاص السيفالوسبرين هيحل لي المشكله كلها، وكل سنه وانت طيب يا دكتور، وانا عايز اريح دماغي والحاله تخف معايا. الكلام ده برضه علميا مش صح. لكن انا هقول بقى يعني احتراما لراي الزملاء اللي نكمل. مجموعه السيفالوسبرين هي بيتا لاكتام بالظبط زي البنسلين، فيها بيتا لاكتام رينج، بس عليها مجموعه سلفر، ضايفين عليها كبريت، وضايفين عليها حاجات تانية R1 و R2. ده برود سبيكترم، بيشتغل على جرام بوزيتيف وجرام نيجاتيف، المجموعه دي كلها. بس لما نيجي نتكلم على طريقه شغله، هو بيشتغل بالظبط زي البنسلين، بيشتغل على البيتا لاكتام رينج، بيمنع تكوين البنسلين بايندنج بروتين. في منه 5 اجيال. انا هقول الاجيال بسرعه واجي على الجيل الثالث واقف عنده، لان هو ده الاساسي، هو ده البيطر اللي انا بحترمه واللي كلنا بنحترمه، اللي هو الثيرد جنريشن. لكن ليه عملوا الاول فيرست جنريشن؟ عيبه انه بيشتغل معظمه على جرام بوزيتيف زي البنسلين، وقليل قوي جرام نيجاتيف، قليل قوي. ده الجيل الاول. والجيل الثاني بيشتغل على جرام بوزيتيف وقليل جرام نيجاتيف، بل الجيل الاول احسن منه كجرام نيجاتيف، مع ان المفروض السكند جنريشن يبقى افضل. الجيل الثالث بقى الميزه فيه بقى ان هو اكتر جرام نيجاتيف عنه جرام بوزيتيف. تخيلوا احنا من اول المحاضره بنقول مجموعه البيتا لاكتام كلها اساسا بتشتغل على الجرام بوزيتيف. فلما عملوا منه جيل ثالث اللي هو مجموعه السيفالوسبرين، بعض الدكاتره البشري بيقولها كيفالوسبورين، بنتوها كده واحنا بننطقها سيفالو، فهي النطقين صح يعني. الثيرد جنريشن سيفالوسبرين بيقول لك الثيرد جنريشن ار ذا موست افكتيف سيفالوسبرين اجينست، واشتغل على كمان البكتيريا اللي بتاع جرام نيجاتيف اساسا وكمان جرام بوزيتيف. وده بقى يدخلنا برضو في ايه، في الامراض التناسليه والماستيتس والحمى التسمم الدموي اللي هي الشيبنج فيفر اللي هي الباستريلا. كويس جدا جدا لان هو بيأثر على جرام نيجاتيف. وده دايما اوصفكم توصيفه للدكاتره في حالات الماستيتس والمترايتس والجاستروانترايتس. سيرد جنريشن اشتغل على الستاف وعلى الستريبت وعلى البيتا لاكتاميز انزيم انهبيتورز، ممتاز جدا. في هو الدواء ده كبيطري بقى، هو في منه 5 اسماء كتيره جدا من السيرد جنريشن بشري. لكن البيطري لقيت ان معظم 99% من الادويه البيطري اللي هي الماده الفعاله اللي هي السيفتي 4. وعندنا في مصر في شركه بريما فيت عامله من السيفوتاكسيم، الماده الفعاله اسمها سيفوتاكسيم، هي نفس الماده دي. الاثنين دول تبع السيرد جنريشن، تبع الجيل الثالث. ده بودره عاملينه جرام 5 جرام فايل 5 جرام وتحله انت بالميه، لكن ده كله محلول جاهز. السيفتي 4 اما زي الاكسيد زي الاكزينيل زي الكوباكتان، وبرضه في ادويه تانية لو حد متذكر اسماء يقولها، دول اللي انا متذكرهم. دول سيرد جنريشن سيفالوسبرين سيفتي 4، ممتاز جدا على جرام بوزيتيف ونيجاتيف. حللنا بقى كل المشاكل اللي هي بقى انه اتخذ ويجيب نتائج كويسه على جرام بوزيتيف ونيجاتيف والبيتا لاكتاميز انهبيتورز، ويشتغل على السالمونيلا والايكولاي ممتاز جدا جدا اللي هو السيفتي 4 ده، البيطري والبشري. حتى البشري بيستخدموه كتير جدا. استخداماته ايه بقى؟ علاج اليورينال انفكشن. اليورينال ده مشكله ومعظمها بتبقى جرام نيجاتيف، وعايزه دواء يدخل ويكسر الميكروب، فما ينفعش فيه بقى البنسلين ولا الستريبتوبنسل والحاجات دي. فبنستخدم بقى طبعا هنا في دول الخليج الناس اللي هم مربين بتوع الخيول العربيه والابل المزاين والبقر اللي في المزارع اللي هي الهولستاين، اللي بيجي البقره بيجيب 40 كيلو، يقول لك انا هاخد اغلى دواء
واحسن دواء من احسن شركة، فدايما يستخدموا الحاجات دي، ما يهموش السعر. كوباكتان الرابع. مش عارف والله المعلومة دي، مش متأكد منها. هل الكوباكتان يا جماعة جيل رابع ولا جيل تالت؟ لو جيل رابع يبقى تمام، مش مشكلة، يبقى انت كلامك صح. علاج الامراض اليورينري، علاج الماستيتس خاصة الاستاف والستريبت والايكولاي، وعلاج الانسيفالايتس لانه براد بلين بارير، بيعدل البراد برين بارير، امراض الجهاز العصبي. والسكين افكشن الشديدة بقى اللي هي الاستاف كوكس اللي هي كانت بتطلع انزيم انهبيتورز. والامراض الريسبيراتوري اللي هي الشيبنج فيفر او التسمم الدموي. والارثرايتس والجوينت تمام. الدكتور قال اسماء هو تاني، فعلا في اسماء تانية هقولها في الاخر المحاضرة. ادي صور اهوت الاكسيد سيماي ده دواء برضه سيفتي فور، والاكزينيل ده سيفتي فور. شوف غالي جدا، شوف مكتوب سعره كام هنا. ده واحد بعت لي في الصيدلية السعودية 260 ريال. ده السيفتي، ده الاكزينيل. هم كلهم دواء واحد. سيفاكسيل اهو. تمام يا دكتور، سيفاكسيل. دي اسماء ادويه اللي الدكاتره بعتوها لي من الصيدليات البيطري، كلها سيفتي فور. خلاص كده خلصنا، معانا 8 دقايق للاجابه على الاسئله. بدأ الدكتور يسأل اهوت. تمام يا دكتور علي، جزاك الله خيرا. هل يعمل سيفتي فور موضعي بالرحم اي بغسيل الرحم؟ يعمل، وفي منه معمول بقى دواء جاهز اصلا. هنجاوب على الأسئلة يا جماعة. ايه اللي هو رهيب ده؟ من افكتيف اجينست جرام بوزيتيف بكتيريا استافيلوكوكس اوريوس. الدكتور اللي بيسأل على الاستخدام الموضعي، في ادوية جاهزة يا دكتور ممكن نستخدمها. هل السيفتي فور بيعدي بلاد ميلك بارير؟ ميزة السيفتي فور يا دكتور محمود ان هو الناس فاهمينه غلط، ان هو بيقول لك زيرو ميلك، يعني مش بينزل في اللبن، يبقى هو كده ما بيشتغلش في الماستايتس كويس. لا، هو بيشتغل ماستايتس كويس، ورغم ان هو بيعدل النسيج، لكن ميزته ان هو ما بينزلش في اللبن، عشان كده ممكن نشرب اللبن بتاعه. بعض الامراض يكون دراجو في تشويس بنسلين، هل يمكن استخدم الاموكسي مكانه؟ طبعا الاموكسي احسن من البنسلين كمان. الدكتور اللي طلب رقم الواتس اديك، الدكتور عاطف اديك ان شاء الله، ولا مين اللي طلب رقم الواتس هبعته لك ان شاء الله. دكتور عبد داوود. ابو عبد الرحمن، تم اليوم اعلان عن انتاج اللقاح للخراريج من انتاج وزارة الزراعة السعودية. تمام يا دكتور، بارك الله فيك. رينجر الجرعات حسب كيلو جرام من كام الى كام لكل مضاد؟ علاء خاطر بتقول ايه علاء؟ ايه رينجر ده؟ الجرعات حسب كيلو جرام من كام لكام لكل مضاد. ما هو الجرعة مكتوبة على الدواء، ما عرفش بقى انت تقصد الدواء ايه. لماذا لا نستخدم البنسلين مع الاوكسي تتراسيكلين؟ ده يا دكتور في محاضرة ان شاء الله هتكلم عن السينرجيزم والانتاجونيزم. ممنوع استخدام بكتيريسايدال مع بكتيريوستاتيك. البنسلين بكتيريسايدال والاوكسي تتراسيكلين بكتيريوستاتيك، فما نستخدمش الاثنين مع بعض. وده ان شاء الله عامل له محاضرة ان شاء الله، السينرجيزم والانتاجونيزم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الليبتوسبايرا يا دكتور اللي استخدم السيفالوسبرين اللي احنا قلنا عليه، اللي هو السيفتي فور، الاكسيد، الكوباكتان، الحاجات ديت. ده دكتور خالد. الدكتوره اسماء المحاضره تبقى فين يا دكتور؟ معلش اسمعها حضرتك تاني. انا بنزلها على طول على التليجرام، على صفحتي المحاضره والباوربوينت بنزلهم على صفحتي على التليجرام على طول. السيفت 4 سنتي لكل 50 كيلو، دكتور البحيري. دكتور ايمن منور. رينجر الجرعات، رينج الجرعات. لا، الجرعه لازم تلتزم بيها يا دكتور علاء، رينج الجرعات، الا في دواء اللي هو البروكين بنسلين اللي قلنا عنه في المحاضره ممكن اضاعف الجرعه، لكن لو انت الدواء زودت الجرعه في الادويه الثانيه ممكن يعمل توكسيستي. التزم بالجرعه اللي الشركه محدداها. اهلا دكتور مصطفى ناصر، ربنا يبارك فيك يا دكتور. ده دكتور مصطفى ده متابع معايا، هو في سنه اولى، انت في سنه دلوقتي ايه يا دكتور؟ تقريبا سنه ثالثه بيطري، وبفضل الله هو كانش عايز يدخل بيطري ويحول بقى كليه تانية، وانا شجعته وبيطلع من الاوائل دلوقتي. مصطفى ناصر من بيطري اسكندريه. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.